بعد هذا الفيديو إذا ما عرفت تحل مكعب روبيك أنا مستعد أرد عليك على حساب الانستغرام وأعلمك من أول جديد خطوة بخطوة. السلام عليكم. اليوم بهذا الفيديو راح أعلمك شلون تحل مكعب روبيك هذا بأبسط الطرق وبعض الخوارزميات اللي راح نطبقها أنا وياك سوا ونتعلم شلون نحل هذا المكعب خطوة بخطوة. لا تفكر إنه بس الأشخاص العبقريين هم راح يعرفون يحلون هذا المكعب ولازم يشغلوا مخهم واللي نشوفهم بالتلفزيونات والأفلام. لا يا صديقي، هذا حكي كله فاضي. بعض الخوارزميات تطبقها وراح تحل هذا المكعب بكل سهولة. طبعا اللي اخترع مكعب روبيك اسمه إيرنو روبيك، وهذا الشخص لما اخترع المكعب لازم تحله عن طريق معادلات، تكتب هاي المعادلات تطلع معك احتمالات وتحله على اساس، مو انه والله من مخك ومن عقلك. فانا وياك واغلب الاشخاص صعب يحلون عن طريق معادلات لانه هاي المعادلات صعبه ومعقده جدا. فالله يخلينا الخوارزمي اللي اخترع لنا طرق حل تسهل علينا حل الاشياء الصعبه مثل هاي. فحاليا راح نشوف بعض الخوارزميات ونطبقها بالتفصيل. لازم يكون معك المكعب هذا. طبعا هذا المكعب رخيص ومو اصلي، مشان ما تقول انه المكعب عندي اصلي ومكعب عندك مو اصلي مشان يجد ما زبط. لا يا صديقي، هذا مكعب تشوفه باغلب المحلات، مكعب بسيط جدا. نطبق بعض الخوارزميات ولكن لازم يكون مكعب بايدك وتطبق معي حرف حرف، وباذن الله بعد ما يخلص هذا الفيديو راح تكون عبقري بحل مكعب روبيك. انا عندي المكعب هذا مخربط بطريقه عشوائيه جدا، وانا جبت لكم هذا المكعب يعني جدا سيء مشان ما حد يتحجج ويقول والله المكعب اللي عندك احسن من المكعب اللي عندي ومشان هيك بدنا نحل معه. يعني لا تتحجج يا صديقي، مكعب جدا سيء. الخطوة الأولى بالمكعب لازم نعرف أول شيء قواعد أساسية مشان نحل هذا المكعب يا صديقي. أول قاعدة أساسية لازم نعرف أنه المربع اللي بالمنتصف يعبر عن لون هذا الوجه. فيعني هذا اللون بالمنتصف لونه أخضر، فيعني هاي المنطقة كلها لازم تكون خضراء. هذا لونه برتقالي، هاي المنطقة كلها لازم تكون برتقالي. هذا لونه أزرق، هذا كله لازم يكون أزرق. وهاي المربعات ما تتحرك، يعني كل المربعات تتحرك تحته بكل الجهات إلا هذا يبقى ثابت بكل مكان. فالخطوة الأولى اللي لازم نعرفها نحن يا أصدقائي إنه أنت لما بدك تشتغل بهذا المكعب لازم يكون عندك الستاندر هذا الأصفر من فوق والأبيض من جوا مشان تقدر تشتغل. وأهم خطوة يا أصدقائي، لازم تجيب مكعب وتشتغل معاي نفس الخطوات اللي أقومها. إذا تتفرج على الفيديو وبعدين تطبق على كيفك أو من تذكرك فراح يخرب معك شغل وراح تسبني بعدين. فيا صديقي العزيز، جيب مربع وتعال اقعد وجرب معي خطوة بخطوة وان شاء الله ما راح تندم. في البداية بعد ما عرفنا نحن الاساسيات لحل هذا المربع وانه الاصفر لازم يكون من فوق والابيض لازم يكون من جوا، بدنا حاليا نسوي اشارة زائد من اللون الابيض على الجهة الصفراء. اي نعم، طبق معي الخطوات وحدة بوحدة وراح تعرف ليش. ولكن هذا الامر ما بده خوارزميات، هذا الامر من عقلك. يعني لازم يكون يعني مثلا ايوه عندي هون مثلا هاي اجيبها، هي شد صارت عندي. عندي مثلا هاي شلون بدي اجيبها بهالطريقة وادورها هالدورة مثلا واجيبها هنا صارت عندي. وعندي هاي اجيتها بالصدفة عندي هذا واحد جوازات شلون بدي اجيبه ادوره على هالعكس طريقة. هي شدها صار عندي هون لانه بمرة ادوره وارفعه لفوق فصار عندي. يعني هاي بدون خوارزميات، هاي لازم انت بالمنطق تصير معك او بالعقل او بالممارسة بدون خوارزميات. طبعا صار معي اشارة زائد هون بالنقطة الصفراء. طبعا لا تهتموا لي هاي ابدا، هاي ما تهمكم، اهم شيء يكون عندي اشارة زائد هون. حاليا الخطوة الثانية يا اصدقائي انه نحن شلون بدنا نقلب هذول النقاط الاربعة الى المربع الابيض اللي بالاسفل بشكل بسيط جدا. نقلبهم بهالطريقة، ولكن لازم تعرف شيء معين انه لكل مكعب صغير لونين او 3 الوان. فنحن هون بما انه عندنا لونين فمقابل اللون الابيض هو اللون الاخضر، فانا بدي اخذ اللون الاخضر على اخوه من النقطة المتوسطة الثابتة واقلب. فهمتوا علي شلون؟ كذلك امر بالنسبة للون الازرق اللي مقابله ابيض، اقلبه واحطه على اخوه وانزل للاسفل على اللون الابيض الاساسي. كذلك امر بالنسبه للون الاحمر، اخذه على اخوه صار على اخوه وانزل يا اصدقائي. كذلك بالنسبه للون البرتقالي اخذه على اخوه وانزل. فحاليا لما ادحق على المربع من الاسفل صارت عندي اشاره زائد من اللون الابيض، وبنفس الوقت مقابل كل لون مو عندي لون معين. هون عندي لون الاخضر يكون مقابله لون اخضر، برتقالي لون برتقالي،
أزرق لونه أزرق، أحمر لونه أحمر. بهاي الطريقة خلصنا من الخطوة الأولى. الخطوة الثانية يا أصدقائي إنه أنا حاليا لازم أخلي المربع الجوا كله أبيض، وأسوي إشارتي من اللون الأحمر هون، لأنه عندي هذا اللون الأساسي لازم يكون أحمر، وهون تي أخضر، وهون تي برتقالي، وهون تي أزرق. فأنت مجرد ما سويت هذا اللون أبيض هذول فورا راح يصيرون، ولكن لازم تتبع نفس الخطوات اللي أتبعها مع الخوارزمية هاي حاليا اللي راح أعطيك إياها. فأول خطوة يا أصدقائي نحن ننظر على الطوارف اللي في الأعلى ونشوف هل في لون أبيض عندنا. اي نعم، في عندي لون أبيض هون على الطوارف فقط، ها مو على الأعلى. الأعلى نشرحه بعدين، على الطوارف هون. فعندي هون لون أبيض، فأنظر على اللون اللي بجانب اللون الأبيض شنو هو لون أزرق، فأجي آخذ اللون الأزرق هذا على مثيله من اللون الأزرق اللي بالمنتصف. فهون بهالطريقة اللون الأبيض وين صار يا أصدقائي؟ صار على جهة اليمين. فعندي الخوارزميات هاي يا أصدقائي لازم تدقون عليها. يقول لك إذا كان الأبيض على اليسار فأرفع لفوق، يمين أنزل. إذا كان الأبيض على اليمين، نحن هون عندنا الأبيض على اليمين، طبعا نبدأ الحركة من اليمين، نطلع لفوق، نروح على اليسار، ننزل لجوا. فأنا عندي يا أصدقائي لون الأبيض وين صاير؟ على اليمين، مثل ما قلنا جبنا اللون الأزرق على اللون الأزرق، يعني هو نفس المكعب هون. فكما نعرف الخوارزمية أنه نطلع لفوق، تبدأ الحركة من جهة اليمين، من جهة اللون الأبيض. لفوق على اليسار، كمل عندي أنزل للأسفل، نزل جوا. فطلع عندي لون أبيض هون زاد على الطوارف. فطلع عندي أنا حاليا هون أيضا زاد لون أبيض. فاللي بجانب اللون الأبيض شنو يا أصدقائي؟ لون أحمر. فأجي أخذه على صديقه أو أخوه من اللون الأحمر الثابت اللي بالمنتصف. وين صار عندي اللون الأبيض؟ على اليمين، نفس الحركة نطبق، أعلى، يسار، نزل للأسفل. تمام، عرفتوا الحركة؟ ندحق على الجوانب. عندي لون أبيض شيء، عندي لون أبيض أيضا. شنو اللون اللي بجانب؟ لون أزرق، أجيبه على أخوه من اللون الأزرق. وين صار عندي اللون يا أصدقائي؟ الأبيض على اليسار. نطبق هاي الخوارزمية نفسها. إذا كان اللون الأبيض على اليسار نبدأ الحركة من اليسار، وأعلى، يمين، أسفل. عندي هون من اليسار، أعلى، يمين، نزل عندي أسفل. طلع عندي كذلك الأمر لون أبيض اللي بجانبه مثل ما طلع معنا لون برتقالي، فأخذه على أخوه من اللون البرتقالي. صار عندي اللون على جهة اليسار. الحركة التالية أطلع لفوق، أجيب على اليمين، أنزل، نزل عندي كمل اللون الأبيض، وصار عندي حرف تي من اللون الأخضر، وحرف تي من اللون البرتقالي، وحرف تي من اللون الأزرق، وحرف تي من اللون الأحمر. طبعا يا أصدقائي لازم تطبقون الخطوات هاي خطوة بخطوة، وبإذن الله راح يطلع معاكم الحل صحيح. طبعا هاي الطريقة جدا سهلة. اخذ اللون الموجود، طبعا هاي ما يلزم الخوارزمية، اخذ اللون الموجود هذا على المكان الفاضي جوا هون، هذا الابيض اخذه على اخوه الفاضي، هون ابيض، هون صار مكان فاضي. تمام. فحركة التالي ارفع، اخذه دورة، دورتين، وانزل. صار وين؟ نزل جوا. شو مقابله؟ برتقالي، اجيبه على البرتقالي. حركة التالي ارفع، يمين، كمل، انزل. صار عندي التي. طبعا يا اصدقائي مثل ما ذكرنا المربع دائما لازم تكون ماسك انت بهالطريقة، ولكن انا قاعد احرك لكم اياه لانه مشان اشوفكم شلون صارت باقي الالوان. فانت لازم تكون تمسك المربع من الفوق، والابيض يكون من جوا، وعندك هون يمين، هون يسار، وهون خلف، هون امام. ركزوا على هالمسميات ايضا مشان بالمستقبل تلزمنا. لانه فحاليا نحن الخطوة الثانية اللي لازم نسويها شنو يا اصدقائي؟ انه نخلي الجهة هاي كلها الست مربعات السفلى كلها نفس اللون. يعني مثل هون انا المنتصف لازم يكون برتقالي، فالستة لازم يكونوا برتقاليات. المنتصف ازرق، فالستة لازم يكونون زرق. احمر، فالستة لازم يكونون حمر. واخضر، فالستة لازم يكونون خضر. فالطريقة كالتالي يا اصدقائي: ننظر على المربعات اللي في الاعلى واللي يكونون في المنتصف واللي ما فيهم لون اصفر بالذات. فيعني مثل هذا ما اخذه في لون اصفر، هذا اخذه ما في لون اصفر، هذا اخذه ما في لون اصفر، هذا ما اخذه لانه في لون اصفر. فالخطة كالتالي يا اصدقائي: مثلا اخذ هذول اللونين
لأنه ما فيهم لون أصفر. فاللون المقابل يا أصدقائي هو لون أحمر، فأجي أخذه على نظيره من اللون الأحمر اللي في المنتصف، فصارت عندي بهالطريقة. فننظر إلى الأعلى نشوف إنه اللون اللي في المكعب من الجهة العليا هو لون أخضر، فننظر على اليمين وعلى اليسار فنلاقي إنه اللون الأخضر جاي على اليمين. فنطبق الخوارزمية هاي يا أصدقائي. يقول لك خوارزمية كالتالي: إذا كان اللون الذي في الأعلى على اليمين نبدأ من اليمين ونطبق الخوارزمية التالية: يسار، أعلى، يسار، أسفل. يعني يا أصدقائي هذا المكعب، هذا هو نحن بلشنا من هون مشان ما نخربطكم وين صار. أيوة، فنحن بلشنا من هون يا أصدقائي. عندي المكعب الأحمر حطينا مقابل الأحمر والأخضر لفوق، فالأخضر عندي إياه على الجهة اليمين، فحسب ما الخوارزمية موجودة هون يا أصدقائي راح تبين عليكم، نأخذ عكس اللون اللي في الأعلى على اليسار، بعدين نرفعه لفوق، بعدين نجيبه على اليسار، بعدين ننزل للأسفل. فطلع عندي لون أبيض. فشلون نرجع لون أبيض؟ مثل ما تعلمنا بالقاعدة الأولى، أجي أخذ اللون اللي بجانب اللون الأبيض على أخوه بهالطريقة، يطلع عندي لون الأبيض على اليسار، أرفع لفوق شوي، المكعب مخربط شوي مزعج، أجي على اليمين أنزل، كمل عندي. فشفنا كمل عندي اللون هون، وصار عندي هون لون أخضر، صار عندي هون لون أحمر زيادة بهالطريقة. فنجي ننظر أيضا إلى المربعات اللي في المنتصف اللي ما فيه لون أصفر، هذا فيه لون أصفر ما أخذه، هذا فيه لون أصفر ما أخذه، هذا ما فيه لون أصفر أخذه، هذا ما أقدر أخذه أيضا، فأخذ هذا يا أصدقائي. فأجي المربع اللي مقابلي أخذه على أخوه اللي في المنتصف هون، يعني مثل هذا أخضر مقابل أخضر، وأنظر إلى المربع اللي في الأعلى. شنو لونه يا أصدقائي؟ المربع اللي في الأعلى لونه برتقالي. أنظر على اليمين وعلى اليسار فألاقي برتقالي على اللون اليمين، فنطبق الخوارزمية التالية: نطلع على اليسار لفوق، بعدين على اليسار، بعدين ننزل الأسفل. ننتبه هون إنه طلع عندنا واحد أبيض على الجنب، فالطريقة كالتالي: أنظر إلى اللون الأبيض ونظيره أو اللي بجانبه يكون لون برتقالي، فأخذه على أخوه من اللون البرتقالي، فصار عندي اللون الأبيض على جهة اليسار. الحركة التالية: أطلع لفوق، يمين، أسفل. طبعا هنا هي تعلمناها بالخطوة الأولى، لازم تعرفها أنت يعني. فأنا أنصحك يا صديقي إنه أنت إذا بدك الخطوة الأولى تتعلم عليها أكثر من مرة مشان تصير عندك بديهية، والخطوة الثانية تتعلم عليها أكثر من مرة مشان تصير عندك بديهية. مو تسويها مرة واحدة وبعدين تنسى وتتلبك. ودائما تحاول تكتب، أنا راح أحط لك هذول كل الخوارزميات راح أحط لك إياهم بالوصف، فتحاول تكتبهم على ورقة مثل ما كاتبهم أنا وتطبقهم تطبيق عملي مشان تصير عندك ممارسة. فننظر حاليا نحن كمان عندنا هون ما شاء الله، لو انظر عندي هون نقطة، عندي هون لونين، فننظر أيضا إلى المربعات اللي منتصف في الأعلى. عندي هذا ما في لون أصفر فأخذه، أجي أخذ اللون المقابلي أوديه على أخوه من اللون الأحمر، عندي هون لون أحمر أخذه. فأنظر إلى الأعلى، عندي لون أزرق، وين صار اللون الأزرق؟ على اليمين ولا على اليسار؟ صار عندي على اليسار. فزين عندي شغلة جديدة، فمكتوب هون يا أصدقائي: إذا كان اللون على اليسار نبدأ الحركة من هنا، من اليسار يعني فوق بدأناها من اليمين، هون نبدأها من اليسار. الحركة كالتالي يا أصدقائي: نأخذ على اليمين، فوق، يمين، أسفل، عكس يعني، يمين، فوق، يمين، أسفل. تمام؟ فطلع عندي هون أنا بهالنقطة هون طلع عندي لون أبيض، فأشوف وين اللون الأبيض. طلع عندي هذا هو، أخذه عندي لون بجانبه أزرق، أخذه على نظيره من اللون الأزرق، عندي على اليمين، أطلع لفوق، أنزل، كمل عندي ما عدا هذا لونين. فطبق نفس الحركة أيضا، عندي هذا وهذا، أيوة مباشرة جاي عليه اللون اللي في الأعلى صار على اليمين. الحركة التالية أخذ عكس، أرفع فوق على اليسار، نزل لجوا، طلع عندي لون أبيض وجانب لون أزرق، بدنا ناخذه على اللون الأزرق اللي أخوه نظيره. صارت عندي الأبيض على اليسار، أطلع لفوق شوي معصلج، أطلع لفوق، أجيبه على اليمين وأنزله. بهالطريقة يا أصدقائي كمل عندي المربعات اللي في الأسفل كلها وصارت نفس اللون. طبعا لازم تعرف شيء مهم جدا، إنه الخطوات هاي لازم تطبقها وبيدك المكعب. وأنا أعطيتك الخطوات وحدة بوحدة وحطيت لك إياهم مثل ما تشوفون هون، رسمت لكم إياهم، وبإذن الله هاي الصور راح تتصور، راح أرفع لكم إياهم أيضا وأحط لكم إياها بالوصف، وراح أكتب لكم إياها أيضا كتابة
مشان تكتبها انت وتتبع بالخطوات خطوة بخطوة. وانا برأيي كل خطوة من الخطوات تجربها اكثر من مرة مشان تتعلم عليها وتصير ايدك سهلة بالتحكم بها. طبعا هون صار عندي مشكلة، وهي مشكلة النظام انه طلعت الحمد لله معي. عندك المكعبات اللي فوق كلهم صفر، فالحركة كالتالي يا صديقي العزيز. اذا صار عندك المكعبات كلهم صفر، حركة كالتالي، تيجي على اللون اللي شوف المختلف هون، شوف عندك هذا متشابه، او هون على هذا، على هذا، او على هذا اللون المختلفات الشاذات عن اللون هذا واللون هذا. فالحركة كالتالي يا صديقي، ترفع لفوق، تاخذ حركة حركتين وتنزل لجوا، راح يطلع معك ابيض مثل ما نعرف. فناخذ الابيض كالحركة كل مرة، نرفعه لفوق، نطلعه، نزله، طلع معي ازرق واحمر لفوق. نحن مشان شنو؟ مشان نشتغل بهذول فقط. نحن حاليا كملت عندنا المنطقة السفلى كلها ما عدا القسم هذا كله ما كمل. فهون نحن نبدأ بعمل الخوارزميات يا اصدقائي. ننظر الى القسم العلوي من اللون الاصفر. فاذا كان عندي هذا القسم على شكل إذا كان عندي هذا القسم على شكل 3 نقاط صفر أو حرف L بالمعكوس، يعني بهالطريقة، أو نقطة واحدة، نطبق الخوارزمية هاي. خط حرف L بالمعكوس نقطة. بكل الأحوال لازم نطبق الخوارزمية هاي. طبعا الخوارزمية هاي يا أصدقائي خليني أبين معاكم شوي، خليني بعد هذا شوي اللون. فالخوارزمية هاي يا أصدقائي، أنا طبعا لازم تعرفون شيء أساسي. أنا كاتب لكم F، حرف الإف يعني الأمام، يعني هون عندي الأمام مقابلك. حرف اليو هو الفوق، أب يعني. حرف الآر على اليمين. حرف الآر فتحة يعني يمين معكوس. اليمين المعكوس يا أصدقائي واليسار المعكوس والفوق المعكوس، هاي لازم نعرفها شغلات أساسية. يعني لما أقول لك يمين، فأنت يمين تأخذه مباشرة يمين الطبيعي اللي مع عقارب الساعة، يعني هي عقارب الساعة، هاي يمين. يمين طبيعي جبته يشذ لما ترجع المكان. ولما أقول لك يمين معكوس يعني عكس عقارب الساعة، تاخذه بالعكس. فهمت علي يا صديقي شلون؟ نفس الشيء فوق، لما اقول لك فوق تاخذه مع عقارب الساعة، تمام؟ نرجع لمكانه. لما اقول لك فوق معكوس تاخذه عكس عقارب الساعة بهالطريقة. فهمت علي يا صديقي؟ ونفس الحركات بجميع المسميات. فنحن ننظر على هذا المربع يا أصدقائي. عندي ممتاز، عندي 3 نقاط بشكل أفقي، فأمسكهم بهالطريقة يا أصدقائي، تمام؟ وأطبق الخطوات هاي اللي عندي إياها بالتفصيل، راح أكتب لكم إياها، حاولوا تكتبونها، راح أحط لكم إياها هيك، حاولوا تكتبونها. F U R U فتحة R فتحة F فتحة، حاولوا تكتبونها أنتوا. طبعا مثل ما ذكرنا الإف هو الفرونت الأمام، أب فوق، R يمين، أب فتحة هي الفوق المعكوس، R فتحة يمين المعكوس، فرونت معكوس يعني هو الأمام المعكوس. نطبق الخطوات، نمسك المكعب 3 خطوات هون، فنقول فرونت، أب، رايت، أب معكوس، رايت معكوس، فرونت معكوس، تمام. فصار عندي هون يا أصدقائي حرف ال بالمعكوس. مش شايفين؟ مرات يكون عندك بهالطريقة، لا تجي أنت تاخذه وتجيبه وتخليه بهالطريقة، حرف ال معكوس، تمام. نرجع نطبق الخطوة هاي مرة ثانية. مرات بدك تطبقها أكثر من مرة مشان تحصل على النتيجة اللي بدنا إياها بعدين، اللي راح تصير معانا. بس تشوفونا حاليا طبقوا الخطوة لنا بمرة. فرونت، أب، رايت، فرونت معكوس، عفوا أب معكوس، رايت معكوس، فرونت معكوس، تماما. حاليا وصلنا لهالخطوة. الخطوة هي يا أصدقائي إنه يتشكل عندك حرف زائد. إذا تشكل عندك حرف زائد يا أصدقائي، أو زادوا في نقطة، أو زادوا في 3 نقاط، أو زادوا في 3 نقاط أيضا، يعني مستحيل يكون 4 نقاط، فنطبق هاي الخوارزمية. المهم إنه يكون عندك إشارة زائد، أهم شيء يكون عندك إشارة زائد يا أصدقائي. الخوارزمية كالتالي: رايت أب، رايت معكوس، أب، رايت، أب توايس، رايت معكوس. أب توايس يعني فوق مرتين تسويها. فمثل ما ذكرنا الإشارة الفتحة عكس عقارب الساعة، والرايت الطبيعية والأب الطبيعية تكون مع عقارب الساعة، وعرفنا احنا شلون تكون مع عقارب الساعة وعكس عقارب الساعة. الخوارزمية كالتالي يا أصدقائي. عندي أهم شيء إشارة الزائد هاي، فنحن هاي ناخذها للسهولة يا أصدقائي. إذا كان عندك إشارة صفرة هون
او اشاره صفراء هون، اشاره صفراء هون، تجيب تحاول تقرب اشاره صفراء. يعني مثلا اذا كان عندك المربع بهالشكل، خلي يكون اوضح، اذا كان عندك المربع بهالشكل فلا اجيبه وادوره واخلي الاشاره الصفراء بالاسفل على ايدي اليسار مشان تزبط معنا الخوارزميه من اول مره او من ثاني مره. مرات يكون عندك مثلا هاي المنطقه كلها صفراء ما عدا هاي النقطه وهاي النقطه مو صفر، فتجي ديره وتخلي المنطقتين المو صفر من الجهه السفلى بالنسبه لك. ولكن نحن بهالحاله عندنا نقطه واحده صفراء نجيبها على جهه اليسار ونشتغل بهاي الخوارزميه. فنقول رايت اب، رايت معكوس، اشتغل up right up twice ورايت معكوس. بهالطريقة ومن أول مرة مثلا زبطت معنا وكمل معنا المربع الأصفر. مرات يا صديقي بدك تجرب مرة ومرتين وثلاثة وأربعة مشان يزبط معك المربع الأصفر. فهمتوا علي شلون؟ طبقوا هاي الخطوات وبإذن الله يزبط معاكم. حاليا بعد اكتمال عندنا المربع الأصفر. ننظر هنا يا أصدقائي، عندي كامل مربع، عندي هذول مكاملات لسه، فهذول نحط لهم خوارزميه هاي ان شاء الله، واللي بعدها اذا ما زبطت نسوي اللي بعدها ويزبط معنا ان شاء الله المكعب. فاذا ننظر هون انا عندي هون لونين مقابل بعض، فاذا جبناهم مثلا على اخوهم فيكونوا عندي بهالطريقه ما عدا هذا اللون مكامل. فننظر هون عندي مكامل مكامل مخربط مخربط ما عدا هذا اللون مو مخربط. فالطريقه كالتالي يا اصدقائي، اخلي هذا اللون الكامل ما عدا الوحده في الخلف، في الخلف اخليه واشتغل بهاي الخوارزميه. طبعا هاي الخوارزميه اجيها طلع عليها شيء جديد هو البي هو الخلف. عندك هون بي توايس يعني خلف مرتين. طبعا هون مع عقارب الساعه يكون الخلف، والخلف مثل ما ذكرنا لما تكون ماسك المكعب من امامك هون امامك يكون الخلف في وراك، يعني اكيد يعني وراء ايدك. فنطبق الخوارزميه كالتالي يا اصدقائي، خلي يكون هاي شوف خوارزميه كالتالي، الكامل ما عدا الوحده نخليه من وراء. خوارزميه كالتالي يا اصدقائي، رايت معكوس فرونت، رايت معكوس بي مرتين او توايس، رايت طبيعيه، فرونت معكوس، رايت معكوس بي توايس ورايت توايس. بهالطريقة إذا نجي ننظر يا أصدقائي على المكعب في شيء عندنا صار غريب، إنه عندي هون نقطتين كاملات في كل المربعات. فلما أجي أخذهم على نظيراتهم من الألوان الباقية فأشوف على المكعب يا أصدقائي إنه المكعب عندي كمل كله ما عدا نقطة واحدة بكل مربع. مرات شو صار عندك يا صديقي؟ مرات عندك يكمل لون كامل وهذول الألوان الثانية يكونوا مثلا عندك هون اثنين ما عدا وحده ويكون عندك هذا مخربط. فانت عندك اللون الكامل مثلا كامل يكون مثلا ازرق كامل تخليه على يمينك وتشتغل الخوارزميه الاخيره. بهالطريقه نحن ما عندنا لون كامل كلهم ناقصين وحده وحده. فشو بدك تمسك المكعب امسكه وتشتغل بهاي الخوارزميه ان شاء الله الاخيره ويزبط معك الحل. طبعا الخوارزميه الاخيره يا اصدقائي الضاف عليه جديد هو ال هو الليفت اليسار. انت محط المكعب مقابلك هون، فهذا اليسار هذا اليمين خلف امام فوق، فاسفل ما نستخدمه نحن ابدا بهي الخوارزميات. فالطرق شيء جديد هو اليسار الليفت. طبعا انتم لازم تكتبون هاي مثل ما ذكرنا وتحاولون تجربونها مره ومرتين وثلاثه مشان تتعودون تتاقلم ايدكم على الامر. طبعا شو ما بدنا نخلي المكعب نخليه لانه مثل ما ذكرنا كله نفس الشيء، ما عندي جهه كامله نخليها على اليمين. ونطبق الخوارزميه هاي كالتالي، نقول يا اصدقائي ليفت مرتين طبعا مع عقارب الساعه، اب هاي هون عكس عقارب الساعه، بي مع عقارب الساعه، فرونت عكس عقارب الساعه ليفت مرتين، بي عكس عقارب الساعه، فرونت مع عقارب الساعه، اب عكس عقارب الساعة، وليفت مع عقارب الساعة. بهالطريقة إذا نشوف كمل معاي لون والباقي الألوان كلها شلون ناقصة وحدة. فنيجي يا أصدقائي نخلي اللون الكامل على يميننا ونشتغل خوارزمية هي نرجع نعيدها وإن شاء الله يزبط. عندي على اليميني نقول ليفت توايس، اب معكوس، بنظامي البي، عندك
فرونت معكوس، ليفت مرتين، اب معكوس، فرونت نظامي، اب معكوس، وليفت مرتين. وبهالطريقة يا أصدقائي كمل معانا المكعب بأبسط خوارزمية ممكنة تقدر تتعلمها على اليوتيوب نهائيا. يعني إذا طبقت هاي الخوارزميات معي إن شاء الله بإذن الله رب العالمين راح تحل المكعب تتعلم خلال يوم أو يومين، أو يمكن من خلال نفس الجلسة يتحل معك، ولكن بدك يوم أو يومين مشان تحفظ الخوارزميات. وبس لا تيأس وطبق هذا الشيء بالتفصيل وإن شاء الله ما راح تندم. طبعا بعد ما حلينا مكعب روبيك حاليا لازم اخبرك شيء، انه انت يمكن اول مره راح تشوف الامر صعب، ولكن بعد الممارسه وتحفظ الخوارزميات بشكل جيد مره ومرتين وثلاثه واربعه، لا شعوريا راح تحل المكعب بكل سهوله، وتوصل معك حتى لمده دقيقه واحده فقط انك تحل المكعب. فاذا عجبك هذا الفيديو لا تبخل علينا بزر اللايك، لانه فعلا هذا الفيديو كميه الجهد والساعات الطويله والايام الطويله اللي قعدت بيها مشان احل المكعب واجيب لكم هاي الخوارزميات جدا كانت طويله. فلا تبخل علينا بزر اللايك والاشتراك، وحسابي الانستغرام عندك يا جوا. وحاليا سلام.